السلام عليكم، جيتكم اليوم مملحات ال cornet salé غير بالديول، يقرمشوا تقرميشوا بواحد الحشو يجي بزاف بنين. تقدروا ديروهم في بلاصة البوراك في رمضان ان شاء الله، وبنتهم كالعادة الهبال تاع الدنيا. الحاجة الاولى اللي نديروها، نخدموا الحشو تاعنا اللي قلت لكم عليه بزاف بنين. في récipient درت ثلاثة حبات تاع البيض اللي كنت غليتهم سكرفشتهم. هنا درت كمية تاع الزيتون المقطع اللي زدت قطعته رقيق، درت كمية تاع ال maïs وشوية تاع fromage râpé، انا استخدمت gruyère، درت كمية تاع المعدنوس اللي كنت قطعته ثاني رقيق. هنايا ضفت لهم بطاطون تاع ريكامار تاع الزيت اللي كنت نحيت له الزيت تاعو وضفتها كامل للخليط تاعي. هنا نخلط كامل المكونات تاعي، بعدك نجي ندير لهم زوج مغارف كبار تاع المايونيز، وضفت لهم كمية تاع الفرماج حوالي مغرف كبيرة ونص. نخلط كامل المكونات تاعي بهذه الطريقه، نغطي la farce تاعي papier film ونحطها في فريجيدير. ما بيد نروحو نجيبو ديول تاعنا، من الافضل تستخدموا هاد الديول تاع الباكيات كيما راكم تشوفوا، قطعتهم على اربعة بهذه الطريقه. بعدك نجي نفتحهم بالحبه غير بالعقل، نوجدهم كامل هكذا باش تجيني الخدمة سهلة. هنا نبداو نجيبو بالحبه وندهنوهم بشوية تاع الزيت، معناتها ما تكثروش بزاف، غير شويه. ونجيب ال moule تاعي تاع ال cornet.